ها هي transformation، هذا الشيء اللي قلت لكم transition، transformation، fabrication، ainsi de suite، ainsi de suite. انا نقرا لكم les définitions et ainsi de suite. وكلاك جاب لنا واحد ال secteur اخر، واحد اخر اللي هو aujourd'hui c'est هذا le secteur اللي ولا ce qu'on appelle le secteur de richesse، le secteur tertiaire. شنو هو ال secteur tertiaire؟ Secteur de service. شنو دخل فيه؟ Les services كاملين، les banques، les assurances، les agences de voyage، ce que vous voyez tous les jours، l'internet، la e-communication، هادو كلهم داخلين. Aujourd'hui، vous savez، nous prenons le cas des États-Unis. إلا جيتي تشوف les États-Unis، شحال واحد تيقول لك اه c'est un pays industrialisé. لا سيدي، الا شفنا الاقتصاد ديال الميريكان غادي نصيبوا aujourd'hui بان عليهم 54% ديال le secteur aux États-Unis qui crée de la richesse، c'est le secteur tertiaire. شكون هي la plus grande entreprise في العالم؟ جوجل. شكون هي la deuxième entreprise في العالم؟ فيسبوك. وهادو شكون هادو؟ هادو sont des secteurs de service. بالكم بان ال budget ديال جوجل اكبر من ال budget ديال المغرب، المغرب ديال الدوله المغربيه. On veut dire que le secteur tertiaire، aujourd'hui، c'est le secteur qui crée la richesse. لهذا ان شاء الله المغرب خصو نمشيو بهذا، خصكم تشوفوا شنو تتشوفوا الناس يديروا دابا يوتيوب، تتسمعوا شي ارقام خياليه، واحد جالس في دارو تيخصو بهذا وتيربح. C'est ça aujourd'hui la richesse، c'est le secteur tertiaire. L'Europe حتى هي راه مازال الدول، فرنسا مازال عندها l'industrie شويه domine le secteur tertiaire، ولكن هما غيدوزوا شويه بشويه. Je pense في الافاق ديال 2028 فرنسا تولي عندها حتى هي ال secteur tertiaire plus important. المانيا حتى هي دازت ال secteur tertiaire plus important. Donc le secteur tertiaire، c'est le secteur de service. نكتبوا تما اللي عجبكم، banque، assurance، e-commerce، agence de voyage. بزاف بزاف. Donc، qui c'est qui me rappelle شنو هي، هكا تجي souvent في l'examen، quelle est la répartition de Clark؟ Quelle est la répartition ولا quelle est la classification de Clark؟ شنو هو الجواب ديالكم؟ Clark classifie les entreprises selon trois secteurs. Secteur primaire، secteur secondaire، secteur secondaire، secteur tertiaire. Ah، c'est comme un industriel. لا، خطأ. خطأ. الراس ديالي كانت industriel، c'est secteur secondaire. Secteur secondaire، par contre، c'est le secteur industriel. D'accord؟ Donc، هذا اللي كتيكون الجواب. Clark classifie les entreprises selon trois secteurs. Secteur primaire، secteur secondaire، secteur tertiaire. باش نعرفوا واش secteur primaire ولا هذا، تنشوفوا l'activité de l'entreprise. اذا كانت شي une activité de l'entreprise تيغرسوا غير الشجر الزيتون ainsi de suite، هو secteur primaire. اذا كانوا تيقبطوا داك الزيتون ويحولوه للزيت، راهم دازوا لل secteur secondaire. بقى واحد السؤال، واش l'entreprise يمكن لها تكون هنا en même temps، هنا وهنا وهنا؟ Oui، bien sûr. الا غدا انا غرست اشجار الزيتون و en même temps جنيت داك الزيتون ديالي وحولته لزيت و en même temps حل انايا واحد l'assurance، ايوا راني هنا وهنا وهنا. Est-ce que c'est clair؟ Une entreprise peut appartenir qu'à un seul secteur، elle peut appartenir à deux secteurs، elle peut appartenir à trois secteurs. D'accord؟ تنعطي واحد ال tableau، généralement les petits contrôles تنعطي واحد الطابلو تنكتب لكم les entreprises ها شنو تدير، وانتم تتكوشيو ال secteur ainsi. Et voilà. Donc je vais vous lire les classifications. Secteur primaire، ce sont des entreprises liées à l'exploitation d'un milieu naturel comme l'agriculture، la pêche، l'extraction des mines. شنو هي les mines؟ شنو هي les extractions؟ مناجم. مناجم، extraction des mines. Les mines ديروا اللي عجبكم هنايا. Le fer، شنو هو le fer؟ حديد. L'or، l'argent، ماشي فلوس، فضة، diamant. Le bois. Bien sûr. عاودي تتجبد شي حاجه، extraction بالفرنسيه جاية من le verbe extraire، تتجبد شي حاجه. فانت نسمعوا هذه الكلمة ديال هذا le verbe extraire، فانت نسمعوها بزاف عند ال dentiste، الله يسترنا ويستركم. Extraire هو ملي تيحيد ال dentiste شي ضرسه. تنقولوا بالفرنسيه، ما تنقولوش بالفرنسية il m'a arraché une dent، ça c'est pas beau. تنقولوا il vient de m'extraire une dent، حيد ليا سنه. Extraire، ايوا extraire راك تجبد شي حاجة ماشي faux. Donc les entreprises qui font l'extraction de mines، fer، or، argent، تا هما في le secteur primaire، d'accord؟ علاش؟ حيت ما تيحولوا والو، تيهزوا داك الشيء brut. هي l'OCP. لكن غتحول. يعطيك الرضا، ها هو الشيء هو صافا بوحدو. l'OCP ها هما خرجوا داك الشيء، وشنو غيديروا؟ تيحولوه باش يردوه مواد كيماوية تصلح للزراعه. ايوا هما déjà l'OCP، هما deux secteurs، secteur primaire، secteur secondaire. يعطيك الرضا. Donc ils sont dans quel secteur؟ Tertiaire. Eh oui، بزاف les entreprises، ils sont dans le trois secteurs، بزاف، surtout les entreprises كبار. وكاين les entreprises اللي ما تيبغيوش يديروا les trois secteurs. علاش؟ راه شفنا هذاك النهار، هضرت لكم على واحد الكلمة مهمة بزاف aujourd'hui في l'entreprise، اللي هي كلمة ديال la sous-traitance. اي، que signifie la sous-traitance؟ انا عارف داك الطوموبيل غتقام عليا غاليه، لانني غنصوبها في واحد البلاد فيها التكاليف غاليه. مثلا غادي نخلص الخدامة غالي في فرنسا، السميك في فرنسا انتم عارفين 1200 اورو، ماشي اجي وهذا سميك في المغرب 2500 درهم، فرق كبير. Ingénieur فرنسا ما نهضرش معاك الا ما عطيتيهش 60000 درهم باش يبدا معاك، ولا 40000، هي قليله، تيكون عاد تخرج. L'ingénieur مسكين مغربي غادي يبدا معاك 15000 درهم. شنو تندير انا؟ ما نفرعش دماغي، je fais la sous-traitance، نعطي للمغاربه، نعطي للتشيكوسلوفاك، كل واحد غيصوب الطريف. هذه هي اللي تتسمى la sous-traitance. دابا نرجعوا لها ان شاء الله بالتفصيل، نعطيكم بزاف ديال، surtout ال secteur automobile، beaucoup de sous-traitance، secteur automobile و l'aviation. Secteur secondaire، entreprise qui transforme des matières premières en biens de production ou de consommation. مثلا بلاستيك، شكون اللي يعطيني ال secteur primaire وال secteur secondaire؟ Pétrole، شنو هو ال secteur primaire ديالو؟ Extraction du pétrole. Secteur secondaire، شي حاجة جاية ولدي من البترول، هي حداك، بلاستيك عامر. بلاستيك. بلاستيك اودي، كيما هذا راه خارج من البترول، اي بلاستيك راه خارج من البترول. Donc بزاف les entreprises في العالم، ils font l'extraction du pétrole وتيديروا ce qu'on appelle la pétrochimie. شنو هي la pétrochimie؟ التحويل ديال داك البترول المواد شي كيميائيه، داك المواد الكيميائية منها البلاستيك. كيما كان بلاستيك، يا خنا شي دميكا، يا الرجل ديال شنو، الرجل ديال هذا، tout ce qui est en plastique vient du pétrole. D'accord؟ Donc je répète la définition. انا نبعث لكم شي حاجه، واخا تحطوا ال cours، ماشي تعاودوا لي داكشي اللي كاين الطريقة ديالك، صافي، ça me suffit. اما باش تبداو تحكي لي داكشي ال cours، انا je ne sais pas واش فهمتي ولا فهمتي. حتى لي واحد la définition جاية من عندك و elle est correcte، c'est beaucoup mieux. Secteur secondaire، entreprise qui transforme des matières premières en biens de production ou de consommation. عطيوني نعطيوها. Monsieur. Produit de consommation. Monsieur. إلا قلت لكم مثلا l'abricot، شنو هو l'abricot؟ مشماش. Monsieur. هذا l'abricot مشماش. Secteur primaire ديالو شنو هو؟ Cultiver l'abricot. Secteur secondaire. Confiture. Confiture d'abricot. Ok. Ou bien. Monsieur. اييه، le jus، ناخذ jus d'orange. انا غادي نبيع jus d'orange، ناخذ مثلا اي marque jus d'orange، جوده، ناخذ jus d'orange يا سيدي. Donc جوده، ربما راه عندها، انا je sais pas، ربما راهم عندهم مزارع تيزرعوا هادشي، secteur primaire. ولكن تقدر انت داك الشيء وتحوله الى كارطونات وتبيع داك الشيء، راك secteur secondaire. Dès que tu transformes، tu es dans le secteur secondaire. Est-ce que c'est clair؟ Secteur tertiaire, entreprise qui font de production de services, banque, assurance, transport, télécommunications, Maroc Télécom et Maroc Télécom. Là, on va aller à secteur tertiaire. Ce sont des services. Les services, ce sont des produits intangibles. Intangibles. Intangible veut dire quoi? C'est quoi la communication? La communication. D'accord. Ensuite, donc maintenant, on peut classer l'entreprise selon le secteur d'activité ou la branche d'activité. Ça, le secteur d'activité ou la branche d'activité. Le secteur d'activité هو quand une entreprise, son activité principale, l'activité principale ديالها هي ذاك القطاع. شنو هي؟ ناخذ Renault. Quelle est l'activité principale ديال Renault? صافي ولدي. ايوا الا كانت Renault, l'activité principale ديالها هي les voitures, شنو غتقول لي نتايا؟ Renault appartient au secteur automobile. علاش؟ حيت l'activité principale ديالها هي طوموبيلات. تقول لي واش Renault تيصوبوا حاجه اخرى؟ Bien sûr, تيصوبوا des moteurs d'avion, eh oui, تيصوبوا des bateaux, تيصوبوا ما عرفتش شنو اخر تيصوبوا بزاف د الحوايج. ناخذوا Peugeot. Pourquoi on dit que Peugeot appartient au secteur automobile? Parce que l'activité principale ديال Peugeot هي الطوموبيلات. ولكن سيروا تسالاوي في la rue de Cuny, شوفوا واش ما كاينش ال tournevis مكتوب فيه Peugeot, les سميت هذوك les perceuses باش يتقبوا الحيط et ainsi de suite, Peugeot. Les vélos, عندهم les vélos بيكالات, Peugeot. ولكن ملي تنجيو نقولوا تنجيو نهضروا على Peugeot, شنو نقولوا؟ تنقولوا Peugeot est dans le secteur automobile. علاش؟ لان 80% ديال l'activité ديال Peugeot طوموبيلات. عطيني les secteurs اللي تتعرف. حنا قلنا واحد انا نحيي هادشي كامل ياك؟ لا تعطيني ماركه، عطيني les secteurs تتعرف. Secteur automobile. أستاذ. Secteur. أستاذ. أستاذ. ماشي سؤالي. Textile, secteur textile. Chemise غير واحد الطريف هكا من ال secteur ديالك. نعطيو quelques secteurs comme ça. ها secteur ناخذو هذا secteur automobile. ها واحد. شنو عندنا اخر؟ Secteur textile. شنو ندخلو هنايا؟ جميع les entreprises اللي تيديروا textile، يا شوميز يا جينات يا ما عرفت شنو، الشابويات يا كبابط يا ما عرفت شنو، secteur textile. Vous savez que المغرب تبارك الله راه شحال هادي quelques années المغرب était bien classé، ما خرجوا علينا الشينوا. D'accord. المغرب était وقيتاش في الثمانينات المغرب était deuxième في ال secteur textile في العالم. دابا حنا بعدنا نتقم على الشين وتركيا. OK, عطيني un autre secteur, secteur d'aviation, aéronautique. نعيطوا aéronautique ولا aviation؟ Aéronautique ولا aviation؟ شكون الشركات اللي تتعرفوا في l'aéronautique؟ كاينين جوج مضمونين العالم. لا، هذيك الشركه ولدي ديال الطيران، هادو الشركات تيصنعوا. استاذ. Aéronautique تيصنعوا، كاينين جوج مضمونين العالم، ما كاينش شي سبعين. بوينغ والاخرى سميتها Airbus. Boeing, Airbus. هذه تبع امريكان وهذه تبع اوروبا. علاش نقولوا اوروبا؟ لان مشاركين فيها بزاف ديال الدول الاوروبيه. اي يعطيك الصحه. فرنسا تتصوب les ailes، ال moteur تيصوبوا les Anglais, et ainsi de suite, et ainsi de suite. Airbus هادو هما اللي مسيطرين في العالم. دابا عاد بداو الشينوا بداو يدخلوا شويه، ولكن مازالين بعاد, et ainsi de suite. شنو عندنا؟ Un secteur تنقيلو حنا فيه. شنو ال secteur اللي عندنا هنا؟ Alimentaire. Secteur alimentaire, جميع les entreprises اللي تيصوبوا. ناخذوا وحده تتعطوا مزيان، ناخذوا بيمو. ايوا ندخلها فين؟ ندخل بيمو هنا. ولو بيمو غتقول لي مثلا، je crois pas، غير باش نعطي لكم مثال، نفترضوا بان بيمو تتصوب سميتو فرشيط، les brosses à dents. فرضوا، افترضوا، ولكن انت غادي تدخلها في le secteur alimentaire. علاش؟ لان l'activité principale ديال بيمو هي les gâteaux. Donc عقلوا على شي حاجه مهمه: on dit secteur, lorsqu'on dit le secteur automobile، هي راه داك l'entreprise تصوب 90% ديالها ولا 80%، المهم اكثر من 50% ديال l'activité ديالها في داك ال secteur. صافي، الا قلت بوجو، فين غتحطوها لي تما؟ Automobile. يعطيك الرضا. علاش؟ حيت l'activité principale de Peugeot, c'est l'automobile. الا قلت لكم confiture عايشه، فين غتحطوها لي تما؟ Alimentaire. واخا يجي شي واحد يقول لك راه عايشه تيصوبوا الحوايج، غتقول له oui، ولكن راه اكثر من 60% ديال l'activité ديالهم راه تيصوبوا. الا قلت لكم Airbus، Airbus secteur aéronautique، واخا عارفين بان ايربوس يسوي بزاف د الحوايج، ولكن واحد 60 ولا 70% ديال l'activité ديالهم في l'aéronautique. D'accord? Donc هذه هي le secteur. Donc شنو غتكتبوا لي تما؟ Un secteur، نكتب بالحل ماشي واحد اللي راه un secteur, exemple, secteur automobile signifie que l'entreprise exerce son activité principale dans le secteur auquel elle appartient. Exemple, Peugeot appartient au secteur شنو نكتب هنا ولدي؟ Automobile. انا اولتها بطريقه خاصه، يمكن تاولوها بالطريقه ديالكم. ملي تكون l'entreprise l'activité ديالها principale في شي حاجه، elle appartient داك ال secteur اللي هي فيه. مثلا Peugeot est dans le secteur automobile. ما يجيش هو يقول لي لا لا لا، راهم تيصوبوا المطلقات وتيصوبوا البيكالات. لا، اسمح لي، 60 70% ديالهم تيصوبوا الطوموبيلات، donc Peugeot appartient au secteur automobile. ماشي انا يجي يقول لي لا، عايشه راهم تيصوبوا حتى الفرشيطات والمعالق ويصوبوا. شنو نقول له انا؟ لا، اسمح لي، عايشه ندخلها في secteur alimentaire حيت l'activité ديالها principale تيصوبوا بها مطيشه، et donc secteur alimentaire. Donc ما تديوهاش في داك الشيء بشويه اللي تتصوب l'entreprise، نديوها في الكبير. D'accord? ناخذ مثلا، نقولوا شي واحد يجي يقول لك Ozone، Ozone مثلا تيجمعوا les poubelles, ainsi de suite، ولكن اذا كان اوزون تيصوبوا شي حاجه اخرى، Ozone appartient au secteur service مثلا. ماشي تجي تقول لي راهم تيصوبوا. لا، اسمح لي، l'activité ديالهم principale, ils font ça. Donc دائما تنحلوا شنو هي l'activité principale ديال l'entreprise باش نعرفوا فين secteur غادي نحطوها. وغادي ديروا لي تما une recherche. تفضل، غادي ديروا لي، الله يخليكم، recherche، كتبوا تما بالاحمر recherche les différents، باش المره الجايه غنسولكم les différents secteurs. كاين شي وحدين حداكم، كاين بزاف مازال ما نسيتهم. Les différents secteurs dans l'activité économique. Exemple, secteur automobile. كتبوها هكا بجوجل، حيت باش يفهم هو بانه تتقلبوا على secteur automobile، غادي يعطيكم les secteurs كاملين، ها ال textile، ها l'aéronautique. هذه هي les différents secteurs de l'activité économique de l'entreprise. قلبوا، ديروا la recherche، عطيوني des exemples، ستو شركات، قولوهم لي، نديسكوتيو داك الشركات شنو تيديروا، من احسن شركات المغربيه باش نبقاو في الواقع المغربي، et ainsi de suite, et ainsi de suite, et ainsi de suite. هذه قال لكم قبايه. ها l'OCP شنو تدير l'OCP اصلا؟ J'aimerais bien que شي واحد يمشي يقلب شنو تدير l'OCP بالضبط. شي واحد فيكم بغا، انا j'adore les étudiants تيديروا la recherche باش تفهموا شنو هو l'OCP. L'OCP هو l'Office chérifien du pétrole. Monsieur. L'OCP, l'Office chérifien du pétrole du phosphate. نافعين على راسنا باش نسميو البترول OCP. داك الشيء تيقول ودي حنا ما عرفناش. ايامات الحسن الثاني كان خطب واحد الخطاب، قال لك البترول ما عرفناش. دابا il faut se méfier. OCP, Office chérifien، المكتب الشريف للفوسفات. سيروا قربوا قلبوا شوفوا هاد l'OCP فوقاش تكونات، شحال تدخل المغرب. C'est la deuxième entreprise في الدخل في المغرب. شكون ال premier secteur؟ ها هنا غادي تجيكم مزيانه. شكون ال premier secteur؟ Automobile هو اللي تيدخل الفلوس للمغرب. دابا كانت l'OCP هي الاولى. الخدمه اللي دار المغرب يا سيدي سيدي، الاستثمارات وحلوا ال marché، ولات aujourd'hui l'automobile هي تدخل. غتقول لي فين هي الطوموبيل في المغرب؟ مازال ما وصلناش لهذا ال niveau. دابا شنو تنديروا في المغرب؟ تنديروا داك الشيء اللي قلت لكم، تنديروا داك la sous-traitance، ولكن وصلنا لواحد la sous-traitance ال niveau ديالها عالي، ولاو المغاربه تبارك الله دابا تيصوبوا عليهم الطوموبيل كامله. ماشي شحال هذيك اللي تنصوبوا غير البيبان. Les entreprises marocaines. اه، les entreprises marocaines ودي surtout هذوك ديال القنيطره et ainsi de suite. راه تبارك الله المغرب راه غادي مزيان. في اخباركم بان بقى لنا واحد 6 شهور ندوزو الطليان في la production automobile. Le Maroc actuellement, il est à 700 000 automobiles par an. Il va passer à 1 million d'automobiles. إلا وصلنا ل 1 million دزنا الطليان. الطليان produit 900 000. والتطلعات المغرب هو نولي واحد عالميا قبل الهند والصين. Ah oui، باش عرفوا بان كاين الناس تيخدموا، كاين الناس تيديروا شي حوايج خياليه. D'accord? Donc قلبوا، شوفوا secteur automobile، قلبوا هادشي اللي غادي يجيب لكم شي منافع لا تتصور. قلبوا secteur automobile au Maroc, la production، شوفوا شنو تيدار، شوفوا الشركات. هو سولني فين هذا. شوفوا الشركات، شوفوا. C'est pour vous, pour l'apprentissage, pour que vous puissiez comprendre ce qui se passe dans l'activité économique. Aujourd'hui, l'OCP est deuxième، سنوات وهي الاولى. Non, aujourd'hui le secteur automobile، وانا تنظن بان d'ici 4 5 ans حتى le secteur aéronautique في المغرب غادي يدوزو. المغرب دابا تبارك الله الطيارات ما كاين غير، حتى راهم دخلوا حتى للموتور ديال الطيارات. دابا شويه غتشوفوا بحال اللي قال الاخر في الافاق 2028، افاق 2030، مازال ما عرفتش بالضبط، un avion sur deux في العالم غادي يكون monté au Maroc. ها الكابل، تيسموا ال câblage، ال câblage. ودابا دزنا الموتور، دزنا الموتور، المحركات الكبار، داكشي تشوفوا داكشي في المغرب داز الموتور. لما تيصوبها كاين اربعه ولا خمسه دول في العالم تيصوبوا les moteurs دابا، منهم ان شاء الله المغرب، البلد الافريقي الوحيد، البلد العربي الوحيد. تفضل يا ولد. D'accord? Donc, بغيتكم ديروا la recherche pour enrichir, pour savoir ce qui se passe dans votre pays. وتعرفوا بان المغرب، attention، الا بقينا هكا راه تبارك الله. وتقلبوا على le secteur touristique. ها هو ما مكتوبش تما le secteur touristique، شكون داخل فيه؟ Les hôtels, les agences de voyage, les ainsi de suite. حتى هذاك تيجيب الفلوس، واخا كاينه الضغط هذاك la Covid. OK، قالت les branches، تبعوا le plan, classification selon la branche. وهانتوما فهمتوا دابا فين غادي ندير la branche. Quand je parle de branche, la branche بالفرنسيه باش تعرفوها، la branche هي ملي تيكون un arbre، ها un arbre، ها les branches ديالو هما الغصون. هذه هي بالضبط كلمه بالضبط la branche. ايوا الا كان les branches، ها ال secteur اسيدي، ها Peugeot. Peugeot est placé, alors Peugeot secteur automobile، ياك؟ شنو قلت لكم قباله؟ بوجو تيصوبوا بزاف د الحوايج، وداك بزاف د الحوايج في l'économie تنعيطوا لهم branches. Donc شنو غادي نكتب هنايا؟ غادي نكتب مثلا bicyclette. شنو هي بيسيكلات؟ بيكالات، بيكالات. Eh oui, Peugeot fabrique, c'est même, je crois, le troisième fournisseur في العالم في البيكالات. Peugeot. شنو تيصوبوا aussi? Les matériels de bricolage، هي المطرقات، هي ال perceuse. Donc هنا غادي ندير bricolage. Donc هادو شنو غيتسماو؟ هادو ce sont les branches de Peugeot. بينما Peugeot est dans le secteur automobile. بحال الا جيتو تشوفوها بالعين ديالكم، بحال غادي نقولوا ال secteur هو l'arbre و les branches هما الفروع، هما داك الغصون اللي خارجين من l'arbre. وسيدي ما كاينش مشكل، Peugeot appartient bien au secteur automobile. علاش؟ شكون اللي عاود لي هادي؟ ما غاديش نسولك، شكون 80% ديال هي ماشي 80، فوق 50، la majorité كان 51 بركه. مابقاش تقول la majorité، انت دوز الا درتي لي 50 زعما شي حاجه راه صافي صافي، خصها تفوت 50. ها هو فسرها لكم مزيان. علاش نقولوا Peugeot appartient au secteur automobile؟ Peugeot appartient au secteur automobile parce que son activité principale c'est l'automobile. Est-ce que Peugeot a des branches؟ Oui, bien sûr. Elle a les bicyclettes, elle a le bricolage, elle a بزاف. تيصوبوا حتى des boîtes ديال les emballages et ainsi de suite. عندهم بزاف. Donc, si نقلبوا على les entreprises marocaines وشوفوا شنو هما les secteurs وشنو هما les branches ديال هاد les entreprises. شنو هما les secteurs وشنو هما les branches. شوفوا عيشه واش عندها des branches، شوفوا سميت هذا بيمو واش عندها des branches، ainsi de suite، ainsi de suite. وهاد المره ملي تشدوا شي كاطو في يديكم ولا شي حاجه، قلبوا لي على l'entreprise اللي تتصنع داك الكاطو، ما تبقاوش تشوفوا ال marque. D'accord؟ اي fabriqué par، داك fabriqué par هي l'entreprise. ونجلس حدا جوجل ونشوف داك l'entreprise، نفهم داك l'entreprise، غدا يمكن لك تمشي تخدم معاهم peut-être. اخباركم بان في les entretiens ان شاء الله نمشي يكون شي فيكم واحد اللي يمشي يخدم في les entreprises privées، من اول الاسئله اللي تنعطيو هي علاش اختاريتينا، est-ce que تتعرفنا شنو تنديرو. ما يمكنلكش انت تمشي تقدم واحد ال CV لواحد l'entreprise وانت ما عارفاش شنو تدير. Bien sûr خصك تقلب. ايوا دابا خصكم توليو curieux. Curieux هي شنو هي curieux بالعربي؟ هي دائما غادي وتتقلب. Faut être curieux dans la vie. غدا غادي تحطوا شي CV لشي شركه، ما نمشيش للشركه باش بلا ما نعرف من 1 حتى 10 شنو تتصوب داك الشركه، باش ما تجلس حداهم يقول لك ايوا عرفتي شكون حنا شنو تنصوبوا، داك الساعه ندخل معاهم تصوبوا هذه وهذه. الانسان راه واعي شنو الشركه شنو تحتاج. Très important. انا خدمت في ال privé pendant 30 ans، من الاسئله التي مهمه اللي تنحطوا les candidats. OK، donc شنو نقولوا la branche؟ انا غادي نمحي دابا ال secteur ونكتب لكم la branche comptabilise la production des mêmes biens ou services et donc une entreprise peut avoir plusieurs branches. Donc انا غنعاودها لكم بطريقه سهله لان الطريقه ما عجبتنيش باش نكتب. انا نعاودها لكم سهله بحال une branche est constituée des différentes activités qu'exerce l'entreprise. Exemple, دائما تنخدموا les exemples باش نفهموا مزيان. Peugeot ديالكم غير هذه، فهمتوا هذه؟ Appartient. Peugeot appartient au secteur automobile, mais elle a plusieurs branches. Exemple, vélo, vélo ما في كذا نقولوا vélo ولا bicyclette بالفرنسية، vélo، bricolage، etc. D'accord؟ هذه هي la branche. هادشي كلشي داخل ياك. يقعد يحمقني خليني. Donc دابا نعطيكم un contrôle ان شاء الله ملي غادي نساليو هاد الشيء دابا ياك. غادي ندوزو دابا la classification. Donc قلنا la classification selon l'activité économique اللي هي la classification de Clark. شفناها secteur primaire, secteur secondaire, secteur tertiaire. شفنا la classification selon le secteur d'activité et selon la branche اللي عشنا دابا. ودابا غنشوفو واحد la classification selon la taille. شنو هي la taille؟ الحجم. La taille de l'entreprise signifie quoi؟ كاين des petites entreprises وكاين des grandes entreprises, كاين des moyennes entreprises وكاين des grandes entreprises. غير في التصنيف تنهضروا على PME. ال PME شنو هو؟ تنقولوا les PME. ساليتهم هنا؟ واش يخدم هذا الشيء؟ مازال كيسال سالي كلشي. أستاذ اللي غتسمعوها بزاف هادو هما les entreprises اللي بزاف في المغرب هما هادو. Que veut dire داك PME؟ انا نقولها لك PME, petite et moyenne entreprise. Mais تسمعوا PME هي petite et moyenne entreprise. الشركات الصغرى والمتوسطة. لا يعطيك الله, c'est exactement ça. غادي تسولني باش نعرف انا هاد l'entreprise ديال PME والاخرى c'est une grande entreprise. La PME ما خصش يتعدى العدد ديالها 200 واحد قاد في الشركه. اذا كانت الشركه فيها 50 PME، اذا كانت الشركه فيها 80 PME، اذا كانت الشركه فيها 201 grande entreprise. هاي واخا كاين شي واحد تيقول لك لا خصنا نبداو les grandes entreprises 500 200، ولكن نجي نتبعوا la logique, non. Donc انا نكتب لكم les définitions كاملين. Une PME هما اللي كاينين بزاف في المغرب، هما اللي كاينين بزاف. غتقول لي محلابه شنو هي PME؟ اه oui، هاد les PME مقسمين عاوتاني. كاين petite entreprise individuelle بحال المحلابه. علاش نعيطوا لها individuelle؟ حتى فيها واحد ولا جوج. سي تيدير كلشي، directeur ديال enfin directeur مول المحلابه، تيوجد بحال ولدي، تيوجد داك الحرشه، تيدير لك ال service، تيقبض الفلوس، ها هو بوحدو. تيكون des fois هو ومراتو. هادوك تيتسماو des entreprises individuelles، ولكن راهم داخلين تما. ايوا الا كانوا les entreprises PME شنو بقى لنا؟ قلنا les grandes entreprises. فوقاش نهضروا على les grandes entreprises؟ Quand c'est au-delà de 200. بحالاش؟ تبارك الله la Royal Air Maroc مثلا، بحال OCP، la Royal Air Maroc، الشركات الكبار تصيب فيهم تبارك الله ها الفاين ها ما عرفتش شحال. Royal Air Maroc كان عندي le chiffre نسيت، حسبوا بزاف, beaucoup beaucoup. La Royal Air Maroc, c'est une entreprise où il y a beaucoup de personnes. Donc غادي الا قلت لكم شي سؤال، شكون اللي تيحكم على la taille d'entreprise؟ Le nombre de personnes qui travaillent في l'entreprise. ولا قلت لكم la PME شنو هي par définition؟ La PME, c'est une entreprise qui a moins de 200 salariés. Est-ce que c'est clair؟ شنو هي ولدي PME؟ شحال عندهم ال salariés؟ اقل من 200، اقل من 200. Grande entreprise ودي شنو هي؟ عندها صافي اكثر. إيه. واش كيتسقي؟ On peut même dire les salles de sport. Alors, les salles de sport, c'est des PME, mais دابا نشوفوا ان شاء الله ما يوصلوا تتقراو نتوما الدروع؟ لا استروا دابا نشوفوا كيفاش القانون تيحدد entreprise individuelle, petite entreprise, et ainsi de suite, et ainsi de suite. Ça, c'est très intéressant. Donc, غادي نكتبوا هذه la définition. نكتبوا هما moins 200. Voilà, هي هادشي. Donc نخلو على هذا. اجي معنا بالفرنسيه، كي تنعيطوا لهادو اللي ها هادو اللي تيكون فيهم، خصك تقراهم، ما تعرفهمش، حاطين هي، خصك تعيطوا بالفرنسيه. انا عندكم شي حاجه، بزاف الناس يعيطوا لهم abréviation، faux. انا نوريكم شنو الفرق ما بين l'abréviation وشنو هو l'acronyme. هذا acronyme، ما تكتبش، انا نكتب. D'accord؟ Abréviation شنو هي؟ Abréviation ها هي بالفرنسيه beaucoup. تقول لي شنو الفرق ما بين l'acronyme وشنو هو B؟ ما يمكنلكش تقرا بوحدو. شنو هو C؟ ما يمكنلكش تقرا بوحدو. Ça c'est une abréviation. Ça c'est une، جيت نكتب toujours، ها l'abréviation de toujours جاتني طويله، بحال تكتبوا نتوما في ال SMS، عارفوا ديما تطيروا داكشي كامل. بغيت تكتبوا toujours، ça c'est une abréviation. كل كلمه ما يمكنلكش تقراها بوحدها، ça c'est une abréviation. الا جينا دابا نقبطوا كل lettre نقراوها بوحدها تتسمى acronyme. انا نوريكم acronyme، يلا دابا نكتبوا PME. Alors bien sûr يمكن نقرا كل وحده بوحدها، petite et moyenne entreprise، acronyme بالفرنسيه. هي تجي تقرا شي حاجه، يمكن لك تقرا كل lettre بوحدها تتسمى acronyme، وهذه abréviation. D'accord؟ Donc انا غادي نحيد داكشي باش نكتب لكم شنو هي la PME. Alors, votre travail de recherche, كتبوا تما sur Google, vous me trouvez les trois plus grandes PME في المغرب. Et vous me trouvez les trois plus grandes entreprises في المغرب. Bien sûr, avec c'est beau, l'OCP. Voilà. Donc, le même soit entre parenthèses, petite et moyenne entreprise. هذيك qui dispose، شنو هي المعنى ديالها qui dispose؟ نبدلها بواحد الكلمه سهله، qui ont moins شحال سميتك؟ زين، شحال هي تسمى؟ Moins de 200 quoi؟ Salariés. Est-ce que c'est clair؟ Une grande entreprise, تقول لي عجبكم l'OCP, Royal Air Maroc، هذوك تبارك الله. Une grande entreprise. نسمح اخرين درنا في الجنة. Les grandes entreprises sont les entreprises qui disposent ou qui ont plus de 200 salariés. كي نزيد عليها شي حاجة باش نعرفوها مزيان، et des capitaux importants. Et des capitaux importants. شنو هو capitaux؟ منين هي des capitaux؟ Capitaux الجمع. شنو هو capital؟ Capital لا علاقة بالعاصمة. رأس المال. ها العاصمة نزيدو E. Quelle est la capitale du Maroc؟ C'est Rabat. هو كاين هنا خصني نكتب ال E. أنا لا أتحدث عن العاصمة، أتحدث عن رأس المال. Capital, capitaux. Capital, capitaux. Cheval, chevaux. D'accord؟ Donc, يمكن لي نزيد هذيك les grandes entreprises. Les grandes entreprises تيكون فيهم راس المال تبارك الله. الا حطيتوا عينيكم على الراس المال ديال l'OCP غتخلعوا، ما عرفت فين تيسالي بزاف. D'accord؟ تيكونوا بحال Royal Air Maroc aussi. Et ainsi de suite. Donc les capitaux تيكونوا importants et les capitaux importants. Mais تقراو ان شاء الله معايا الدروه. غادي نقراو بان les capitaux تيكونوا les capitaux importants، تيكونوا الشركات الاغلبيه ديالهم sociétés anonymes، SA. نقراو نشوفوا شنو هي société anonyme. راه ما يمكنلكش تكون société anonyme déjà الا ما كانش عندك 3 المليون ديال الدراهم غير باش تكون. عاد تيدخل معاك هذا وهذا وهذا، تيولي الملايير. Donc les grandes entreprises شنو هما؟ قول لها بنتي شنو هما les grandes entreprises؟ ما تشوفي تما في الطابلو، ما تجيش تحفظ ولا كما بغيتي. Les grandes entreprises شحال les salariés؟ هي وشنو عندهم اخر؟ عندهم ال capital كبير. D'accord. لا خرجتوا مقتنعين بانكم فهمتوا شي حاجه، صافي، ذاك ال cours كاع صافي. Vous avez compris, vous prenez un stylo, vous rédigez à votre manière. الا كان هو مختلف على الاخر مع الصديق ديالو، ما كاينش مشكل. انايا vous êtes pas des robots. نقول لكم الحفاظه وداك الشيء، ما عنديش مع الحفاظه انا. غادي نوصلوا دابا la classification juridique. ما غاديش نطول فيها بزاف لان حتى تقرا ان شاء الله معايا بزاف ان شاء الله القانون، وغادي ندخلوا في داكشي في التفصيل كيفاش القانون تينظم الشركات، القانون المغربي. دابا نشوفوا تقراو عليكم في الاسرار عندكم le droit des affaires، le droit des sociétés. ما يقدرش هذا تديروا شي حاجه ديال صوت. Donc عندكم les entreprises, donc selon le statut juridique, on a des entreprises privées. Les entreprises privées, باش تجيكم سهله، الدولة لا تتدخل في الرأس مال ديالهم نهائيا. Les entreprises privées، انا وياها بغينا نطلعوا entreprise privée. منين جاي لك le capital؟ فلوسها وفلوسي. Est-ce que الدولة مدخلة معانا؟ Est-ce que الدولة عطاتنا شي حاجة؟ الفلوس ديالها privée، الفلوس ديالي privée، غنتعاون انا وياها نطلعوا الشركه. وداك الساعه غادي نقراو شنو داك الشركه، شنو غنطلعوا، société anonyme ولا ما يمكنناش، خصنا يكون بينا على الاقل خمسه. الا غنطلع انا وياها شركه خصنا نمشيو la SARL، société à responsabilité limitée. C'est très intéressant, j'adore le droit des sociétés. C'est vraiment une matière magnifique. إن شاء الله إلا قريتوها معايا غادي تشوفوا بأنكم ملي تتخرجوا من droit des sociétés فهمتوا كيفاش يمكن لك تحل الشركة ديالك، تمشي ديالك وتحل. شنو هما les démarches خصك دير، شنو هو وشنو عاد خصك الفلوس. تتعرفوا بأن الشركات دابا مثلا les SARL individuelles تعيطوا les URL، هذوك راه ما خصك والو، انت كلشي بوحدك، تطلع شركه بوحدك، شركه وانت بوحدك، القانون يسمح بها. كما نشوفوا هادشي غنمشي ان شاء الله في الاسرار. OK, donc les entreprises privées، شتي شحال من واحد تيحسب باش تطلع شركه خصك على الاقل تكون جوج، لا لا لا، بوحدك تطلع. OK, donc les entreprises privées, ce sont les entreprises détenues par des personnes physiques. وهنا اقف وقفه كبيره، واخا نتوما ما عندكمش الوقت نفس لكم هذه. Il y a في القانون la personne physique, la personne morale. شنو هي بالعربيه قلتي؟ الشخصيه المعنويه. الشخصيه المعنويه، وشنو هي الاخرى؟ الشخصيه physique، ما عرفتش تعيطها. الاعتباريه، كاين الشخصيه الاعتباريه والشخصيه الاعتباريه. انا قاري القانون بالفرنسيه، ما نقدرش صراحه نقول لكم كيفاش تعيط. قاري القانون الاعتباريه وشنو الاخرى؟ معنوي. في العالم كامل، العالم كامل. OK, personne physique. اصلا الشركه اللي تتكون تتولي personnalité morale، ولكن الشركه مكونه من des personnes physiques. مثلا انا وياها غادي نطلع مدرسه، يلا ذاك المدرسه غادي نسميوها مدرسه الاقلام، نسميوها مدرسه الاقلام. Les personnes physiques شكون هما؟ هما انا وياها. و la personne morale شنو هي؟ هي مدرسه الاقلام. علاش؟ حيت القانون تيقول لك la personne morale ماشي هي la personne physique. المسؤولية ديال مدرسه الاقلام عندها مسؤولية قانونية بوحدها، عاد المسؤولية ديالها هي وانا. وملي تنجيو نتابعوا الشركه، الا درنا انا وياها شي خطا مثلا، شي خطا اييه، مثلا درنا شي خطا، عطينا شي دبلومات ما كانش خصنا نتعطاو، درنا شي حاجه، ما تنتبعوهاش هي بالاسم ديالها والاسم ديالي انا، تنتبعوا الشركة مدرسه الاقلام. القانون غيتابع الشركه، والشركة شنو خصها دير؟ خصها تخلص peut-être procès، خصها تخلص. ولكن الا الله يستر، لا قدر نمشيو للحبس، ما يمكنناش نهزو الشركة ونديوها للحبس. شكون غيمشي للحبس؟ انا وياها. واخا بلا شي جالسين نمشي انا. D'accord. Donc هذه هو en gros personne morale, personne physique. ملي تقراو معايا القانون دابا نعطيكم les définitions exactes ديال اللي عندي مهم بزاف، اللي عندي مهم اللي خصكم تعقلوا عليه. Les entreprises privées, les capitaux sont détenus par des personnes physiques. هذه راه تما راه كتمشي مع السطور، هذه غير هذه هي سطر واحد. الدولة أصلا في les entreprises privées لا تتدخل، دبر راسك، عندك فلوس طلع حتى ما عرفتش، عندك شوية فلوس طلع petite entreprise et ainsi de suite. المهم فلوسنا جايين، فلوس ديالك وديال الاخ ديالك ولا الصديق ديالك ولا ما عرفت شنو، et ainsi de suite. Donc شنو غادي نقول هنايا؟ نشارك. سميتو ولدي هذا؟ Acronyme. Acronyme. ما بغيتش نكتبها كلها. أستاذ. كتبت acronyme entreprise privée، نتوما ما تكتبوش بال acronyme، ماشي دابا واحد الشهر تقول شنو هو EP، تكتبوا entreprise privée. Les entreprises privées sont les entreprises dont le capital est détenu par des personnes physiques. هاي تما واحد ماشي مازال ما ساليش، بقات واحد الكلمة تما مهمة بزاف عندي. Est-ce que هاد les entreprises privées يكونوا فيهم، يمكن يكونوا فيهم des entreprises morales؟ وتصور دابا انا وياه مطلعين واحد الشركة، داك الشركة تبارك الله تمشات مزيان، تمشات tellement مزيان، تمشات tellement مزيان que كوكا كولا بغات تدخل معاها، حتى هي دير الفلوس يا سيدي. Est-ce que c'est possible ou pas? Oui, c'est possible. Donc attention, certaines entreprises privées qui ont des capitaux de personnes physiques ou des capitaux de personnes morales. إلا بغات كوكاكولا تلوح الفلوس عندي وتدخل معايا كشريك، لا. ها؟ لا bien sûr، خصك تدخلي بالفلوس ولكن غادي تدخلي بالاسم ديال كوكاكولا، ما تدخليش بالاسم مثلا ال directeur ديال كوكاكولا ما عرفت سميتو هنايا، ما غاديش تجي تقول لي انا هو ال directeur كوكاكولا ندخل معاك. الا كان هي ال directeur كوكاكولا اللي غادي يدخل معايا بوحدو راه personne physique، غادي يجيب الفلوس ديالو. ولكن الا كانت بغات شركة كوكاكولا تساهم معايا وتقول لي لا ناخذ واحد الحصة من عندك وندير الفلوس، راه الشركة كوكاكولا اللي غتدخل معايا، وهنا يتدخل les personnes morales. نعطيكم مثال، هذه شركة c'est une personnalité morale. علاش نهضروا على المدرسة سميتها راه personne morale. الى ال camarade ديالكم طلع المدرسة، عندكم deux solutions. الا جا واحد من داك الشركة هذه وبغى يدخل معاك هي physique، غتقول له انا ندخل معاك حيت l'idée ديالك مزيانه، personne physique. ولكن الا جات الشركه كلها قالت له انا نعاونك يا سيدي، داك الشركه يعني المدرسه هذه c'est une personnalité morale داخله بالفلوس ديال الشركه. يعطيك الرضا، انت ما فهمت. لهذا قلت لكم قبيله الشركه دائما فيها personnalité morale, personnalité physique. OK, est-ce que c'est clair? Donc شنو غتزيدوا لي تما في la phrase? Des personnes physiques ou morales ou les deux ou ولا et. وانتم فهمتوا les entreprises privées, entreprise publique, مثلا نقولوا publique. بعدا اول حاجه بالفرنسيه داك ال publique دائما تنصيب فيها الاخطاء. ملي تيكون ال sujet masculin، تبعوني مزيان، ملي تيكون تنقولوا une entreprise ولا un entreprise? Une هذه une. Donc une entreprise إلا كان sujet masculin, un service public. Un service masculin. شوفوا public اللي غادي تولي. إلا كان sujet masculin, public ب C. إلا كان féminin, culon E. دائما تنصيب الاخطاء دائما، عقلوا عليه. Public, sujet masculin C, sujet féminin culon UE. صافي، OK. يلا، اذا قلت لكم l'entreprise privée ال capital ديالها تيكون فيه personne physique ولا personne morale, l'entreprise publique شنو هو؟ يجي ال capital، يجي ال capital دولة، يا دولة دولة. OCP est une entreprise publique. علاش؟ ما تدخلش في ال capital، شكون اللي يحل ال capital؟ Alors attention، كاين des entreprises publiques تتصيب فيهم مثلا هي 51% ديال الدوله والبقيه privées، ولكن sont publiques. علاش؟ حيت الاغلبيه ديال الفلوس الدوله جايبه. مثلا انا الا دخلتو شفتو التقسيم ديال ال capital ديال l'OCP غادي تصيبوا الدوله ما عرفت شحال لايحه تما، لايحه شي 60 ولا ما عرفت، والبقيه كاين فلان وفلان وما عرفتش شي entreprise اخرى. لا يهمني، المهم الاغلبيه الفلوس، الاغلبيه ديال الفلوس جايباهم الدوله. بما ان الاغلبيه ديال الفلوس جايباهم الدوله تنقولوا هاد l'entreprise est publique, publique. قلبوا لي في la recherche ديالكم تما quelles sont les entreprises publiques au Maroc. راه بزاف les entreprises تبدلوا، بحال la RAM, la RAM, la Royal Air Maroc كانت publique، دابا elle est semi-publique. اللي غنقراو من بعد ها quelles sont les entreprises publiques. كي غتكتبي publique féminin, public, donc culon ES. D'accord? Quelles sont les entreprises publiques au Maroc? Quelles sont les plus grandes? C'est pas la peine de les citer tous. قلبوا لي على جوج ولا ثلاثة بركة. قلبوا لي شحال الدولة لايحة تما. D'accord? Coca-Cola, c'est une entreprise publique ou privée? Privée. Privée. الله يا ودي، واش المغرب، واش الدولة المغربية تعطي كوكاكولا؟ Ah oui, privé. D'accord? شنو عندنا اخر؟ Les entreprises اللي تتعرفوا شنو هما؟ غير l'OCP، حنا هضرنا على l'OCP. هذاك ديال الموانئ سميتو ال Comanaf، Comanaf ديال les bateaux. ال Comanaf ولدي قلب عليها لان ما عرفتش واش مازال publique. Comanaf كانت publique، ما عرفتش واش مازال. دخلوا dernièrement des capitaux privés، ولكن ما عرفتهمش واش الدوله الاغلبيه ولا مازال الدوله الاغلبيه. قلبوا على la RAM، قلبوا على Comanaf، Comanaf، قلبوا على Comanaf، Comanaf ديال ال bateaux. قلبوا على Tanger Med. شنو Tanger Med؟ هو داك le port ديالنا تبارك الله اللي داير طيحه في العالم تاع الله، غادي نديو la première place. Dans l'Europe. Là, l'Europe, ça va être difficile, mais on va être la troisième place mondiale ou la quatrième. D'accord. Donc, قلبوا على les entreprises, قلبوا على هادو la Comanaf. شوفوا la Comanaf شنو تدير la Comanaf. C'est très important. قلبوا على la Royal Air Maroc، قلبوا على l'OCP، قلبوا على Tanger Med اللي هو le port ديال Tanger. شوفوا هادو c'est des entreprises. هذا متاكد ان Tanger Med entreprise publique. الدوله دايره فلوس بزاف. Donc شكون يعطيني الطريقه ديالو est-ce que c'est une entreprise publique? غادي يقبط la définition du tribunal ويطلبها. Une entreprise publique, c'est une entreprise dont les capitaux sont apportés par qui? Par l'État. وإلا بغيت نكون précis, la majorité du capital. هنا je suis précis. علاش؟ راه قلت لكم قبل ماشي لابد الدوله تكون عندها 100%، ماشي لابد، ولكن الدوله اللي عندها 51% في ذاك ال capital صافي l'entreprise publique حيت عندها الاغلبيه. ولا الدوله عندها 49% semi-publique ولي شي privé, semi-publique. حنا عاد نقراو. D'accord. Donc شكون اللي غادي يفتح ليا la définition ب la précision ديالها؟ عاوتاني هذه ما تكونش في جيبي. Une entreprise publique. شنو هو الخطأ اللي درتو؟ شوفوا ها هي باش تجي صحيحه، ما غاديش نقول toute la majorité, la majorité du capital est apporté par l'État. الله يخليكم تجي تكتبوا الدولة، كتبوا E majuscule. علاش؟ حيت الا كتبتوها لي هكا هذه كتسمى بالفرنسية حالة، الحالة ماشي بقاتش الدولة. حالة، je suis dans un état de fatigue. انني في حالة تعب. Je suis dans un état d'euphorie. Je suis في حالة يعني فرحان بزاف. D'accord؟ Mais تجيو تكتبوا الدولة E majuscule. حالة, état de fatigue, état je suis heureux, état de joie, état de ما عرفت هذيك هي هذه. Alors le pouvoir de gestion تكون عند يعطيك الرضا. ها هو زادكم شي حاجة بغيت نزيد لكم غادي نقراو ان شاء الله la gestion. Le pouvoir de gestion شنو هو؟ Le pouvoir de gestion شكون تيدير، شكون تيديريجي الشركات، شكون تيتحكم فيها، شكون تياخذ القرارات، شكون اللي غادي يقول غدا نمشيو نشريو اراضي هنا؟ دوله لا تناقش معه. علاش؟ هو اللي جايب الفلوس. D'accord. الا كان هو الدوله وانا هو مثلا la Comanaf اللي قلنا قباليه، هو جميع القرارات المهمه في la Comanaf تتخذها الدوله، بينما في l'entreprise privée اودي شكون اللي تاخذ القرارات؟ الشركه، اصحاب الشركه. الا هو داخل بفلوسه وانا داخل بفلوسي وداخلين بجوج وغنجلسوا انا وياه في الطبله ونقرروا، هو داخل ب 50% وانا 50%، الدوله غتحكم فينا؟ Non. الا بان لي هو تعالي نمشيو نبيعوا داك les produits ديالنا في كازا حسنا، ها ناقش انا وياه وناخذ واحد القرار نمشيو peut-être في كازا. الا اتفقت انا وياه نمشيو لكازا. وحتى في ال privé حتى راسكم حسب الفلوس باش داخل كل واحد. الا هو دخل 80% وانا داخل 20%، هو اللي غادي ياخذ القرار، غادي يسمع لي شويه وحتى اللي غادي يدير لي في راسو. علاش؟ هو راه داخل 80%، ولكن الا داخل هو ب 50 ولا ب 50 ما يمكنلوش يدير شي حاجه بلا ما يتشاور معايا. وحنا غنشوفوا ان شاء الله في ال droit شكون اللي تيحدد هادشي. تيحدد واحد ال document سميتو le statut de la société. هذا نشوفوا هادشي ملي توصلوا لل statut عرفوا راسكم صافي يمكن لكم تمشيو تمسوا الشركه. ساهل ال statut. OK، بقاتنا وحده تما قدام قداش. أستاذ. نبقاو semi-publique. شنو هي semi بالفرنسيه؟ Semi ما تسمعوش semi، شويه هكا وشويه هكا، نص نص، هذاك القهوه نص نص، شويه حليب شويه قهوه. هي هذيك semi-public veut dire هو الدوله داخله وال privé داخل. Donc c'est une entreprise où les capitaux sont pour une part appartiennent au privé et pour une part appartiennent à l'État. بحالاش la Royal Air Maroc. دابا تشوفوا ما تقراو la Royal Air Maroc داخلين فيها دابا ال privé. شكون ال privé؟ صافي دازوا l'État. شكون كاين دابا دازوا. هذوك الشركات يتسموا semi-publiques. الا صبتوا شركه داخله فيها الدوله وداخله فيها ال privé، semi-publique. الا داخله فيها هي الدوله، publique. الا داخلين فيها هي ال privé، privé. ولكن الا داخله شويه الدوله وشويه ال privé، semi-publique. Semi-publique علاش؟ بحال خويا، شنو هو l'avantage دابا الدوله ملي نعطيكم شي حاجه اللي دابا تديرها الدوله المغربيه؟ شنو تدير الدوله المغربيه دابا ملي تيحتاجوا الفلوس؟ شنو تيديروا؟ انا عندي واحد، نقولوا عندي la Royal Air Maroc كانت publique، احتاجيت الفلوس، الدوله احتاجت الملايير، اش تيديروا؟ تيحلوا الشركه لل privé. يعطيك الرضا. غنوصلوا هادشي من قراو ال droit. قلت لكم كلمه قداش الاسهم، les actions. OK، شنو تدير الدوله؟ غتقول داك الشركه ديال la Royal Air Maroc علاش ما نحلوهاش لل privé وداك الفلوس يرجعوا للدوله؟ شنو غندير؟ غادي نشوف الناس ال privé، شكون اللي باغي يدخل في Royal Air Maroc وشكون اللي هذا ال privé. كلهم يدخلوا personne physique، personne morale. هو كوكا كولا غيدخل في Royal Air Maroc personne morale، هو هي privé عنده الفلوس، هو دخل حتى هو. ولمن عطاو ذاك الفلوس باش يدخل؟ الدوله. باش الدوله en contrepartie عطاتهم الاسهم، وداك الفلوس فين ولاو؟ ولاو في الخزينه ديال الدوله. وهاني قبضت الملاير، وداك الملاير الدوله يمكن دير بزاف د الحوايج. هادو من الاشياء اللي تدير بزاف الدوله ملي تيكون عندها شركات 100%. علاش؟ حيت la gestion، راه قال لكم واحد الكلمه كبيره تما، تسيير، التدبير ديال الشركات صعيب بزاف وتيطلب الفلوس بزاف. Alors انا ما نفرعش دماغي، نحلها لل privé. وهادشي اللي تدير الدوله، راه بشويه بشويه تيفوتوا. شي نهار اللي يحضرنا لهذاك النهار، شي نهار غادي يوليو المدارس كلهم privés. علاش؟ مشيتو قلبتو شويه تشوفوا بان التعليم coûte cher وما شنو يوليو يديروا؟ شويه بشويه تبع ال privé، تاع ال privé. شي نهار غادي يجي ما بقاش. راه كاين بلدان ما عندهمش l'enseignement public. انت مسؤول على ال niveau هذا، راه التعليم تيولي في خطر. OK. Donc, كي غادي نقولوا l'entreprise semi-publique, ce sont les entreprises contrôlées d'une part. شنو هي بالفرنسية d'une part؟ من جانب، من جانب. D'une part par l'État, mais d'autre part par des personnes privées, morales ou physiques. La gestion, généralement, appartient aux deux. شنو هي la gestion appartient aux deux؟ نتصوروا هو الدولة وأنا privé وداخلين في هذه الشركة. يوم غادي يجي ناخذ القرارات، شنو غادي نقول له؟ غادي يقول لي هو وانا داخل ب 40%، donc عندي كلمتين. 40% ماشي سهل، ولكن شنو نقول له انا؟ ايوا اسمح لي، انا داخل اكثر منك، donc je pense que la dernière décision m'appartient. داك الشيء تيكون ماشي هكا بالضبط، تيكون حسب التوافق. التوافق ما بيناتهم. Donc غنكتبوا شنو هي entreprise semi-publique. شنو هي ودي entreprise semi-publique؟ Entreprise semi-publique، دائما استعملت هذاك الكلمه، الشيء الكلمه ديال المهمه هي ال capital. L'entreprise semi-publique, c'est le capital est détenu d'une part par l'État et d'autre part par le privé. صافي، بارك عليكم. كاين شي حاجة très compliquée؟ Une entreprise semi-publique est une entreprise dont le capital est, le capital est détenu. شنو هي détenu؟ شادينو، شادينو الفلوس، شكون شادها؟ Est détenu, dont le capital est détenu d'une part par l'État. شنو الخطأ اللي كنت به؟ E. Personne physique plus personne morale. Alors, tiens, les acronymes. Est-ce que c'est clair? فهمنا؟ كي نسولك على كل شيء ياك غنسول. Très important هذا le cours. انتم تشوفوا في الراس ديالكم في l'organisation d'entreprise نظم. Je sais ce que c'est une entreprise. Je sais quelle est l'activité économique d'entreprise, ce que ça signifie. Je sais quelle est l'activité sociale, que signifie le rôle social de l'entreprise. ملي تنسالي هادشي تنقول مع راسي ايوا كيفاش ننظموا les entreprises، كيفاش نكلاسيهم، كيفاش نكلاسيو، تتسمى بالفرنسيه la classification des entreprises. يجي بزاف هاد السؤال في الامتحانات. هاد la classification شنو تنقول؟ ولكن طرق كثيره باش نصنف les entreprises. يمكن لي نصنفها selon Clark، يمكن لي نصنفها selon secteur d'activité، يمكن لي نصنفها selon la taille، PME، grande entreprise، PME، grande entreprise. يمكن لي نصنف l'entreprise selon le statut juridique. حتى كلمة statut، شنو هي statut بالعربية؟ يمكن نسميوها ورقة تعريف القانونية الشركة. قواعد القانون. هي قواعد القانونية الشركة. غدا ان شاء الله كيكون اللي غيطلع شركة، ودابا نشوفوا شنو هي statut juridique ديال الشركة اللي غيطلع. Est-ce que c'est une SA، c'est une SARL، est-ce que c'est هذا، ainsi de suite. ولكن قبل ما نطبقوا هادشي، حيت هادشي اللي تنقول لكم راه تنطبقوا ليه في ال droit، statut juridique هو l'entreprise peut être privée، l'entreprise peut être publique، l'entreprise peut être semi-publique، و semi هي نص نص، ماشي دا كلمة نص هي 50-50، كلمة نص نص ça veut dire tout simplement هنا بأن l'État داخلة بشي مقدار وال privé داخل بشي مقدار. ماشي تنقول لكم نص نص يحسبكم 50-50 عاد تولي semi-publique، لا، ولا داخلة l'État هي 10% راه c'est une entreprise semi-publique. إلا داخلة l'État هي ب2% c'est une entreprise semi-publique. علاش؟ ولا كتدخل ديال الدولة. ايوي، الا مشيتو قلبتي دابا على هاد الشركات تعطيكم غادي تصيبوا الشركات شي وحدين الدولة داخلة فيهم قليل جدا، ولكن ce sont des entreprises semi-publiques parce que l'État مدخلها الفليسات ديالها تما. ولكن الا كانت الدولة كبيرة ما تبقاش semi-publique. الا كانت يعطيك الرضا، عاود نقول سيدي شنو قالت، الا كانت الدولة مدخلة ب 51% ما بقاتش اي تولي publique. D'accord. وعندنا هذيك الثانية اللي مازال ما قريناهاش، شنو هما les formes particulières. كاين شركات ما نقدروا نكلاسيوهم لا privée لا publique لا semi-publique. بحالاش؟ بحال كاين شركات مبنية على ce qu'on appelle des formes particulières، بحال ديك les شركات immobilières هي ainsi de suite. علاش؟ ما تنصيبوش فيهم une définition précise ديال شكون داخل. ايوا ما قديناش نكلاسيوهم باش نقولوا formes particulières، حالات خاصة، حالات خاصة. أنا نقرأ لكم les entreprises à forme particulière، ce sont par exemple، نعطيكم هذه هي تتعرفوها، هي المجهدة في المغرب، شركة معروفة وتقيم وتستعملها، les coopératives. شنو هما les coopératives؟ التعاونيات. التعاونيات n'appartiennent ni au privé ni au public ni au semi-public. ما هي أكبر شركة coopérative في المغرب؟ تقيدوا تستعملوها. حاليا. يعطيك الرضا. جودة. جودة. قبطوا البواطة جودة، هذه المرة انتم قريتوا هادشي، قبطوا البواطة جودة وقراو تما راه مكتوبة الشركة la coopérative، نسيت سميتهم شي حاجة. تعاونية. ما تكونش جودة. Centrale c'est pas une entreprise، c'est pas une coopérative. Centrale c'est شركة privée. قلبوا لي على ذاك الشركة، ذاك المالك سميتها SNI. شركة. لا، هذيك شركة مش شركة، كاين ال holding. ال holding Royal، قلبوا على ال holding Royal ديال المالك. تبارك الله كاين 10 شركات، يمكن 50. D'accord، ال holding Royal. شركة ال holding هي شركة كبيرة الأم، وتحت منها شركات. من هذه اللي قالت شرقي، ولكن الشرقي راه سميتها الشرقي، راه عندنا واحد التسميه، OK، هذاك الشرقي la marque، OK. Donc à partir من هنا عندنا les coopératives. Les coopératives شنو هو؟ تعاونيه. شنو هي تعاونيه اصلا؟ التعاونيه كاين بزاف في secteur agricole، بزاف. كيف يدير التعاونيه؟ وهو عنده واحد البقيرات، عنده 10 البقيرات، انا عندي واحد الخمسه، هي عندها واحد اربعه، هي عندها واحد الجوج. شنو غنقولوا؟ ولا جا هو بوحدو يصوب الحليب ولا شي ما يقدش، اموال كثيره يا سيدي. ولا جيت انا نصوب ما غنقدش، هي ما غتقدش. شنو نقول؟ نقول اجي نطلعوا واحد la coopérative. شنو هي la coopérative؟ غادي نصوبوا شركه سميتها coopérative مثلا نسيم فاس، نسيم فاس. وشنو غنبدا نديرو؟ كل نهار الكاميون اللي غنشريوه، لا اللي غنشريو داك الكاميون غادي يدوز عندها يجمع داك 100 لتر اللي تتصوب هي، ويجمع عندها من عنده هو 50 لتر، ويجي عندي يجمع من عندي 30 لتر، ويجمع من عند هذا، وداك الحليب كله غادي نبيعوه بالاسم ديال الشركه اللي كنا اللي هي نسيم فاس. والفلوس شنو غنديرو بهم؟ حسب اللي عندنا، الا عنده هو 50 بقره وانا عندي 10، bien sûr هذاك التقسيم هو اللي غادي يدي الطرف الكبير. حسب اللي يعطيك الرضا. هذه هي la coopérative، تعاونيه، تعاونيات، les coopératives. اكبرهم هي la coopérative de جوده. ما سمعتيش جوده؟ راه الا هزيتو البواطه جوده غادي تسيبوا الاسم ديال la coopérative سميتها. Comme les coopératives, les mutuelles. شنو هما les mutuelles؟ اي بحال les mutuelles d'assurance، كاينه بزاف les assurances، les mutuelles. Les mutuelles حتى هما normalement هكا ils fonctionnent. العام نطلع شويه ال volume. لا، ماشي دائما مع الدوله، كاين les mutuelles privées، كاين تنصيبهم بزاف les assurances بزاف. Que veut dire les mutuelles؟ Les mutuelles تيبنيو ال capital ديالهم على المنخرطين، على les adhérents. هي بغينا نطلعوا mutuelle، هي قالت لي oui, c'est une bonne idée، ما كاين حتى شي واحد تيحمي contre الحرائق اللي يمكن لها توقع في المنازل. نقول لا والله العظيم، واش نشوفوها هي واش مهتمه؟ هات انا عندي دار وخايفه عليها، وغادي نديرو contribution، تنديرو une mutuelle، تتولي داك الشركه بالاسم ديال l'assurance. On exerce, on travaille comment؟ Avec les cotisations ديال chacun. هادو هما des mutuelles، وهادو هما ce qu'on appelle les formes particulières. Que signifie داك particulière؟ خاصين، ما تابعين حتى شي حاجه، خاصين. Donc انا غادي نكتب لكم les formes particulières، ساهله، غادي نخفف داكشي. Une entreprise à forme عاوتاني واخده. Secteur masculin, un secteur, donc public. C. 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 انا نكتب هنا جوده، ولكن ما تكتبوهاش حتى تمشيو للدار وتشوفوا لي سميت la coopérative ديال جوده، حيت جوده ماركه، اما la coopérative راه عندها واحد السميتات، ما عرفت سميتهم فيناك ولا شي حاجه هكا. Les coopératives, exemple جوده, mutuelle. نشوفوا بزاف les mutuelles, les assurances. سالينا ال cours numéro، باش نجيب هذا ال cours numéro 2 اللي هو les خرج لي مراقي ماشي. Les entreprises, la structure d'entreprise. Alzheimer. Donc, avant de commencer les structures d'entreprise, on va faire un petit rappel avec les étudiants. D'accord? Donc, on va faire un petit rappel le dernier point du chemin d'abord. غادي تعطيني هانتي شوفي غير هنا وعطيني selon l'activité. Classifier l'entreprise، شنو هي بالعربيه classifier؟ التصنيف، كيف نصنف الشركات؟ نصنف الشركات اولا حسب l'activité économique. ما كنتيش هنايا تعليمات ديك l'activité économique، هنايا c'est la théorie de Clark. كيصنف الشركات ثلاثه: secteur primaire، secteur secondaire، secteur tertiaire. Tertiaire. وعندنا selon le secteur d'activité، هنا كنتي شنو هو le secteur d'activité هنايا؟ Secteur d'activité et selon la branche. شنو هو secteur d'activité؟ Un secteur d'activité, c'est l'activité principale de l'entreprise. La branche, c'est ce que produit l'entreprise, les différentes branches. À quelle branche elle appartient؟ دائما تفكروا بحال l'arbre, secteur d'activité de Peugeot ou les branches ديالو les خارج. Secteur d'activité de Peugeot, secteur automobile, لا نقاش. علاش؟ حيت l'activité principale de Peugeot est l'automobile. ولكن هذا لا يمنع بيجو باش تكون عندها des branches، غصون. هاد الغصون شنو هما؟ مثلا ال bricolage، مثلا ال vélo. Je peux aussi classer les entreprises comme ça. علاش؟ غنقول مثلا Peugeot est classifié dans le secteur automobile, mais Peugeot exerce dans différentes branches économiques. وعندنا selon la taille، شفنا هي جوج حنايا، شفنا بان هي ce qu'on appelle les PME. شنو هي PME؟ Petite ou moyenne. تجينا راسك زين PME, petite, moyenne entreprise. Ce sont les entreprises qui ont moins de 200 personnes. وعندنا les grandes entreprises, ce sont les entreprises qui ont plus de 200 personnes. Moins, plus. Ok. Selon le statut juridique, هنايا تنكلاسي les entreprises هي إما ce sont des entreprises privées. Le capital فلوس جايبهم des personnes physiques ou morales. أنا وياها داخلين في شركة جايبة فليساتها وجايب فليساتي، en même temps داخلة معنا كوكاكولا. Donc حنا on est des personnes physiques, Coca-Cola est une personne morale. شركة. Ok. وعندنا des entreprises publiques, capital appartient majoritairement à l'État. بحال اللي قال لكم votre camarade, la gestion دايرها l'État. وعندنا le semi-public داخل l'État وداخل le privé. و la gestion ايوا تنديروا اتفاق شكون يدير هذه شكون يدير هذه، كل واحد تياخذ شويه، ديروا نتوما ال marketing، ديروا نتوما هذا، وحنا غنديروا des décisions importantes, bien sûr, bien sûr. وعندنا les formes particulières، يعني sont des entreprises ممكن نكلاسيوهم لا هنا لا هنا، وتنعيطوا لهم formes particulières. بحالاش؟ بحال les entreprises les mutuelles وبحال les coopératives. قلبوا لي على جوده، شوفوا recherche sur جوده s'il vous plaît، l'entreprise جوده شنو فاش تكونات، شنو تدير، شنو هو ال capital ديالها، شحال عندهم ديال les coopératives، بزاف عندهم، شحال ديال الفلاحه عندهم تما، داكشي خيالي. المقر ديالها je crois في تارودانت، ماشي في تارودانت، والله ما عرفت واش تيزنيت ولا تارودانت ولا شي حاجه. Bon. شوفوا ال capital الجوده. Donc l'entreprise est devenue hyper importante aujourd'hui، رغم انها مازالت بعيده على centrale laitière، ولكنها تتقدم سنه على سنه. مع مغاربه تبارك الله، ils avaient lancé le boycott contre centrale laitière. شنو ال boycott؟ مقاطعه. Boycott فرنسيه، boycott مقاطعه. ال boycott مقاطعه. Donc, 5 minutes على نمشي نريكوبيري le cours باش نحطو le plan ديالو. الناس اللي عندي à distance، سمعتوني مزيان؟ Aucune réponse. ما كانت تهضر معاك رجاء. واخا هاي غادي تجي توريني شنو، واش كاين شي مشكل في الصوت. أستاذ. Donc ملي تندخلوا للدار شنو تنديروا؟ تنديروا ce qu'on appelle une reprise du cours في الراس ديالي. تنحط داكشي اللي كاتب وتندير une reprise du cours. ال reprise du cours كي تنديروا؟ تنديروا هذاك le plan. على هادشي علاش le plan est très important. تنحط le plan وكل نقطة في ذاك le plan تنحط على راسي السؤال شنو فهمت فيها في ذاك النقطه، شنو فهمت فيها. ملي تنشوف مثلا le rôle de l'entreprise تنسول راسي شنو هو le rôle de l'entreprise. كاين le rôle économique و le rôle social. Qu'est-ce que signifie le rôle économique؟ Que signifie le rôle social؟ إلا قديتي تواجه راسك وجبتي راسك ديك الأسئلة من الداخل، ما تشوفليش أنا ال cours كاع، j'ai pas besoin. شوف وهز ورقة وستيلو وعبر بالطريقة ديالك، حيت ما غادي نعطيك un petit contrôle ديرو. إلا كتبتي نتايا وهو d'une manière différente، je m'en fous. المهم فهمت بأنك فهمت. ملي يكون عندكم وقيت سيروا ديروا ديك les recherches ديروهم في un papier ولا في داك ال cahier ديالكم، سميوه recherche، وشوفوا الشركات، شوفوا داك الشركات شحال عندهم، شحال ال capital ديالهم، شحال ال personnel، ainsi de suite. سلام، لاباس عليكم. الصوت ما خدامش. Ça va مزيان؟ أستاذ. السلام عليكم أستاذ. رجاء، رجاء تسمعني؟ السلام عليكم أستاذ. سلام. أستاذ، راه من début de la séance ما كنتش كتسمعني، كنت كنبغي نشارك وكان problème في الصوت. واش تبعتي بعدا، تبعتي le cours؟ تبعت، واه. وسمعتي شنو كنت نقول انا؟ لا، انا كنت كنسمعك غير في ال début de séance اللي ما كانش الصوت، واحد 10 دقائق ولا الاولى اللي ما سمعتهاش. OK، c'est pas grave، المرة الجاية اذا داك 10 دقائق اللي شنو ما سمعتيش بالضبط نعاودهم قبل ما شوية من الكل، نبداو شوية قبل نعاودهم، ما كاينش مشكل. شكرا استاذ، الله يجزاك بخير. اللي عندي اشكاليه، واش تمكنتي من le cours؟ واش راسك تمكنتي من le cours؟ لا استاذ، راني فاهمه، يعني presque فاهمه ال cours، déjà درت مراجعه اللي درنا الحصة اللي فاتت. اييه، درت مراجعه، درت في الاول انا مراجعه ومن بعد عاد كملت le cours. دابا هكا تندير انا المراجعه. يلا. كنسمعك استاذ، واه. يلا، دابا غنقراو le cours numéro 2، سميتو les structures de l'entreprise. Les structures بالعربية هي الهيكله، الشركات، كيف الشركات مهيكله. صافي، OK، donc je vais commencer. دائما خذوا le plan، le plan عندي هو كلشي le plan. ان شاء الله دائما غادي نبقى الحصة غادي نقطع لك le plan مثلا différentes structures، شنو هما structures اللي كاينين. هاد النهار ما غاديش ندخلوا différentes structures لان فقط خدنا 21 دقيقة. قبل ما نبداو le cours ديال les structures خصنا نعرفوا la définition ديال la structure. كما انتم سمعتوني بالعربيه، structure هي هيكله، كيف هي هذيك الشركة المهيكله. بطريقة اخرى، كي داير النظام في قلب الشركه، كي داير، شكون اللي تيحكم داك الشركه، شكون اللي تيحكم، كي داير داك l'organigramme. انا نسمعوا كلمة l'organigramme. L'organigramme هو واحد le schéma اللي تيورينا الشركة كيفاش مهيكله. L'organigramme généralement تيكون هكا. نصوب l'organigramme عادي، مثلا هنا هذا هو organigramme. مثلا هنا عندنا directeur général ولا ال PDG. شنو ال PDG؟ PDG اخيني président directeur général. في شركات ما عندهمش président directeur général، عندهم غير directeur général. J'ai préféré mettre un directeur général. هذا هو راس الحربة ولا الراس المدبر، وتحت منه تيكونوا اناس. مثلا هنا غادي ندير directeur financier، اييه، directeur marketing ولا directeur de commerce ولا هذه باش نوريكم ولا نشوفوا. هنا directeur du personnel. هذا هو اللي تنعيطوا. وعادي لا بغيت نمشي تنبقى نعيط نقطع، مثلا directeur financier تحت منو directeur comptable، هو غادي هو غادي هو غادي، وانا بقيت directeur marketing مثلا، directeur de communication، directeur du personnel مثلا، chef du personnel، et ainsi de suite et ainsi de suite. هذا هو اللي تنعيطوا له organigramme. L'organigramme ماشي يصلح، هو تيصلح باش يوريك كيفاش الشركة مهيكله. هذا السيد هو directeur général. Je sais que اولا راه جارية من عنده، c'est lui qui fait, qui contrôle. ولكن انايا دخلت عندي انا هو البنكه، عندي مشكل مع الشركة ديال الخلاص ديال الطريطات ainsi de suite، ما غاديش نمشي عند هذا، غادي نمشي عند هذا directeur financier، كيتعاطوا هو اللي يمكن la finance. هو اللي داير معايا ال contrat ديالها شحال نخلص وهادشي، وراه نمشي نقول له راكم ما خلصتوش الطريقات هذه 3 شهور يا ainsi de suite. انا خدام في الشركة وعندي مشكل، نساو ما خلصونيش شي حاجه، شي indemnité، ولا تعطلوا عليا في ال salaire ولا ما عرف شنو، عند من غنمشي؟ عند هذا. تيقول له اسمح لي، راه هذا الشهر هذا ما جانيش فلوس، راه وقع. غادي نطلع عند هذا، نطلع عند هذا، وقع شي حاجة كبيره. هذا هو l'organigramme، هذا هو l'organigramme. دابا نشوفوا la définition بالضبط ديالو. L'organigramme هو un schéma qui indique les fonctions de chacun في l'entreprise. الهيكله، كيفاش داك الشركة شركة مهيكله. وعاد من بعد غادي ندوزو les structures، كل وحده بالتعريف ديالها et ainsi de suite. ها hiérarchico-fonctionnel et ainsi de suite. وهذا هو المهم، درس مهم جدا. La structure définit le mode d'organisation. شنو هو le mode؟ كيفية تنظيم الشركة. La structure définit le mode d'organisation des différentes unités. شنو هما les unités؟ ها une unité. ها une deuxième unité. تهضر unité. Une unité, deuxième unité, troisième unité. و ainsi de suite. كاين شركات راه مشيت لهاد الشيء. D'accord؟ OK. علاش هذه c'est une unité؟ هذه c'est une unité مكلفة ب la finance. Unité بالعربية شنو هي؟ وحده. هذه c'est une unité مكلفة ب la finance. الا جيتي تحلل شنو تيديروا داك الناس تما، comptabilité، déclaration fiscale، les contrôles ديال les factures et ainsi de suite. هذه هي الخدمة ديالهم. ما تجيش انت تهضر معاهم تقول لهم فلان ما تيجيش، ماشي شغلهم. هنا شغلهم شنو هو؟ فلوس، ما يتعلق بالفلوس. فلان ما تيجيش، سير ولدي هنا نشوف معاهم. Direction du personnel, la direction de la gestion des ressources humaines, et ainsi de suite. Donc, هادشي انت ملي تدخل، شنو هو الصلاحيه؟ شنو هي الاهمية ديال les structures؟ C'est que تتوريني كيفاش الشركة منظمين. غتقول لي واش الشركات كلهم عندهم هادشي؟ لا، الشركات اولا تيكونوا PME، تيكون عندهم واحد ال personnel مهم. ماشي تدخل انت المحلبه وتقول له اسمح لي، فين هو ال directeur financier ديالك؟ لا، داك السيد مول المحلبه راه هو ومراته ولا هو وخا راهم تيديروا كلشي، فيهم directeur général، directeur financier، directeur هذا، فيهم كلشي. OK، donc هاد les structures تنصيبهم في شركات عندهم واحد الحجم، généralement في les PME. وعاد les PME déjà كبار، ولكن بزاف des PME ما عندهمش كاع les structures. يا الله، كل واحد باش يشير. تصيب فلان مكلف بهادي وهادي تخربيق. ولكن تيكونوا الشركات منظمين راسهم وعندهم واحد le nombre personnel تيكون كبار. الا دخلتوا l'OCP، تبارك الله، ما نقول لكمش هاد l'organigramme فين غادي كبير. الا دخلتوا la Royal Air Maroc، c'est la même chose. ولكن ملي تدخلوا شركات متوسطه، 40، 50، ربما غادي تصيبوا فقط un directeur général و un directeur financier. علاش؟ حيت الفلوس مهمين تيديروا هذا. Généralement هذا ديما ديما كاين. وهذا شنو تيدير؟ تيدير هادو كاملين، تيدير، تيدخل في ال marketing وتيدخل. ما تصيبش هذا. الشركات تكون هي متوسطه، بهم واحد 20، 30، تيقول لك بلاش. Donc ما ديروش بالكم بان هاد les organigrammes، هاد les structures تنصيبهم في كل الشركات. لا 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 لا، ملي تيكون الشركات عندهم واحد الحجم، واحد la taille، عاد تيبداو يخدموا في les structures ديالهم، شنو غادي يختاروا يعني. OK، donc les structures définissent le mode d'organisation، كيفية التنظيم des différentes unités qui composent une entreprise et le choix des répartitions، كيف أختار أن أفرق، مش أفرق، أوزع المهام. أنا شركة كبيرة، اخترت باش نوزع المهام بهذه الكيفية، عندي directeur général، عندي directeur. ولكن أنا شركة صغيرة ما غنديرش هذا. انا directeur général غنقول لا، غتقام عليا غادي ندخل هذه وندخل هذاك وندخل، شنو ندير؟ وانا فاهم شوية في ال gestion des ressources humaines مني directeur، انا je suis directeur général، directeur des ressources humaines، directeur marketing. بقات شي حاجة ما تنفهمش فيها، finance، ندخل un financier. وشنو هو ولا l'organigramme كله ولا فيه directeur général و directeur financier. ولكن اذا كانت سميتك تهرس الحجر بحال غوينا Maroc ولا هذا، اللي كان organigramme important. علاش؟ راه بكم تبارك الله. D'accord؟ C'est ça qu'il faut comprendre. ماشي الدراري تيقراو les structures تيقولوا لي استاذ راه سولنا واحد الشركة فيهم 10 شدوا ولا شي. OK. Le choix de répartition des moyens humains et matériels mis en œuvre entre les différentes unités dans une structure organisationnelle répond à deux questions importantes. Comment établir les relations؟ Donc les structures شنو تيوريونا؟ تيوريونا ما هي العلاقات الموجودة في الشركات. الا شفنا هاد la structure مثلا، هذا التنظيم هذا، plutôt هذا organigramme structure، الا شفنا هذا ال organigramme ماذا نرى؟ نرى ان كيف العلاقات هي منظمه. كيف منظمة هذه العلاقات؟ راه باينه، directeur général فوق كل شيء، تيحكم كل شيء. وكيفاش ننظم هذه العلاقه؟ هذا وهذا وهذا بحال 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 بحال. واش هذا يمكن له يعطي l'ordre لهذا؟ لا، ماشي شغلو. هذا في ال marketing وهذا في ال finance. ولكن واش هذا يمكن له يعطي l'ordre لهذا؟ Oui, bien sûr. علاش؟ انتم تشوفوه تحت منه، تحت منه. هذا دابا محكم في هذا وهذا محكم في هذا، هذا اصلا فوق منه كامل. Donc تيقول لكم la structure تتورينا نوع العلاقات الموجوده. اذا كانت كنزه، يا كنزه، اذا كانت كنزه هنا directrice comptable، directrice comptable كنزه، OK. اذا كانت كنزه هنا، كنزه راه عارفه بان les ordres، التعليمات جايينها من عند هذا، وعارفه بان التعليمات يمكن لها يجيبوها من عند هذا، حيت بجوج محكمين فيها، ها هي تحت. OK. ولكن الا كنزه دارت بزاف les efforts ودارت بزاف ديال الخدمات مزيان، شي نهار تعين directeur financier وكنزه ولات هنا، mais ولا هنا غيعطيها les ordres غير directeur général، وتولي هي تعطي les ordres الهدف اللي تعين لنا. اذا ماذا تبين لنا la structure؟ تبين لنا نوع العلاقات الموجودة في الشركه. ذيك العلاقات بالفرنسيه تتسمى relations. صافي، هادو هما les structures، هادشي اللي تيورينا la relation. سمعوا هاد الكلمة اللي غنقول، hiérarchique. شنو هي hiérarchique؟ طبقيات. Hiérarchique هي الطبقات، hiérarchique. ها هو le plus grand في la hiérarchie، ها هما اللي تحت منه، وهي غادية وهي غاديه. Directeur comptable، direction comptable حتى هما شي تحت منهم، تحت منهم هنا les comptables، les agents comptables، هذوك اللي تيقيلوا هذوك تما. وهذا شنو تيدير le directeur comptable؟ هذا ي contrôle، اجي وجبتو صوبتو les factures، انا نشوف داكشي اللي صوبتو، لا لا لا، عاود هادشي ما يمكنش، انت نسيتي ما دخلتيش هادي، et ainsi de suite، تي vérifie، ainsi de suite، وتيدير واحد ال rapport لهذا، تيقول له الشركة دابا الارباح ديالها شحال، ها هذا ها هذا، ainsi de suite. وهذا ي contrôle، تيقول له لا، راه خصك دير هادي، ainsi de suite، ainsi de suite. وهذا راس الحربة الكبير كاع. Est-ce que vous avez compris ce que c'est une structure؟ Donc غادي نكتب لكم la définition ديال la structure بطريقة سهلة على داكشي اللي مكتوب تما، وغادي تخدموا في هادشي وغادي نكونوا سالينا ال cours. شحال هادي؟ 12 7 5 8. OK. Une structure indique، شنو هي indique بالعربية؟ تبين. Relation. Relations، العلاقات. شنو les fonctions بالعربية؟ طيب. أستاذ ما كيبانليش الطابلو كله. Ah bon؟ غير داك la partie. OK، خصني نكتب. واخا، شوف، انا غادي نعاود لك oralement هادشي اللي كتبت. واخا أستاذ. Donc رجاء خذي معايا. Une structure indique, indique تبين، une structure indique l'organisation Une structure indique l'organisation des différentes unités féminines. Différentes unités وحدات. تنظيم، كيف تنظيم ذاك الوحدات. هانتوما شفتوا الوحدة ديال ال commercial كينظمها، الوحدة ديال ال financière كينظمها، يا سيدي. La répartition de différentes unités de l'entreprise. نعاودها رجاء. Une structure indique l'organisation des différentes unités de l'entreprise et les relations, العلاقات, et les relations qui existent entre ces unités et les relations qui existent entre ces unités. هل هناك، شفنا قبل، هل هناك علاقة ما بين ال directeur financier وال directeur marketing؟ لا علاقة. بينما هناك علاقة مهمة ما بين ال directeur financier وال directeur comptable. وال directeur comptable هو عنده علاقة مع les agents comptables. Et ainsi de suite. Donc la structure هادشي تتبين. نعاود نرجع. Une structure indique l'organisation des différentes unités de l'entreprise et les relations qui existent entre ces unités. Oui, أستاذ, j'écris. Hein, et les relations qui existent entre ces unités, ce qui explique, ولهذا هذا يفسر، ce qui explique les fonctions، المهام، et les tâches. فرق كبير ما بين les fonctions et les tâches. La fonction, Souad, la fonction de Souad, c'est la direction financière. Les tâches que fait Souad, qu'est-ce qu'elle fait, Souad? Elle contrôle les factures à les tâches. Elle contrôle les factures, elle contrôle le bilan, elle comptabilité. Elle contrôle le bilan, elle contrôle l'actif, le passif, elle contrôle les livraisons, toutes les tâches. Les fonctions, هما fonction directrice commerciale. Quelle est ta fonction, Souad, dans l'entreprise? Je suis directrice financière. Que fais-tu comme tâche comme directrice financière? Comme directrice financière, je contrôle les factures, je contrôle le bilan, je contrôle ça, je contrôle. Quelle est, أنا نعطيكم شي حاجة سهلة. Que fait X في l'entreprise؟ غتقول لكم je suis secrétaire. Ma fonction, secrétaire. Quelles sont tes tâches? Les tâches, je tape des lettres pour le directeur, j'envoie le courrier, je réponds au téléphone. هادو هما les tâches. Mais la fonction هي secrétaire. Ok؟ Les tâches موجود من la fonction. Eh bien sûr, les tâches معلقين la fonction. يمكن كي تكوني directeur financier. انت la tâche ديالك هي مثلا ال marketing، لا، تكون عندك علاقة مع fonction financière. OK، فين وصلتي معايا رجاء؟ Les fonctions et les tâches de chaque unité. Les fonctions et tâches de chaque unité et la coordination. شنو هي coordination؟ تناسق، سواء تما coordination تناسق. هناك des fonctions ما عندهم حتى شي تناسق، راه شنو قبل لا علاقة ما بين directeur financier و directeur marketing، لكن هناك تناسق كبير ما بين directeur général و chaque directeur، وهناك تناسق كبير ما بين directeur financier و directeur comptable و les agents comptables، وعاد تحت منهم شي وحدين اخرين et ainsi de suite. ولكن كاين des unités ما كاينش تناسق اصلا، حيت ما لها علاقه، هو directeur marketing وانا directeur financier، يلا تنفرقوا داك الصباح الخير في الصباح والله يهنيك في العشية، انا ما عارفش شنو تيجي، ماشي شغلي، لا اتدخل فيه ولا يتدخل فيه. انا تنقيد الحسابات وداك الشيء، هو راه تيقيد يبيع ويصوب التسويق ويصوب ال publicité ويدير ما عرفت شنو et ainsi de suite، وهو تحت منه واحد اخرين، وانا حتى انا تحت مني داك les agents comptables et ainsi de suite et ainsi de suite. Donc ماشي التنسيق تفهموه بواحد المفهوميه بان كلشي منسق، لا، ساعة ساعة نحتاجو يحتاجني، ساعة ساعة غيجي عندي يقول لي مثلا j'ai besoin de 100 مليون باش نمول الاشهار اللي غنصور فيه، il a besoin de moi حيت انا مول الفلوس، انا هو ال directeur financier. نقول له لا اسمح لي، 100 مليون ما يمكنليش نعطيها لك دابا، يمكن نخرج لك واحد 50 مليون بارك عليك، شوف كيفاش دير بها، وعاد نشوفوا الا دخلنا شي فلوس نعطيك 50 مليون اللي بقات. هذه هما العلاقات اللي عندنا، ونفسر له علاش. وداك الساعة يمكن هو ما عجبوش الحال يطلع لعند directeur général يقول له j'ai besoin انا ب 100 هو عاطيني غير 50، وال directeur général va décider بوحدو. داك الساعة يمكن يجي عندي يقول لي لا لا لا، الاشهار عندنا مهم، حيد الفلوس من هذا وعطيها لي. هكا الشركة تمشي. ولكن في الحياة ديالنا كل نهار لا coordination، لا وجود التناسق بيني وبينه. مثلا شوف سمحت نقول له حتى تسالي انت خدمتك عاد نبدا انا، لا، انا عندي خدمتي financière. Donc حطوا الشركة في راسكم داخل. انا ما فهمتش واش هنا تديروا des stages هنايا ولا ما تديروش؟ ها c'est très important، تدخلوا الشركات، ماشي تمشي تيحطوني بعد هنا les stages في المغرب. انا j'ai contrôlé beaucoup d'étudiants ملي كنت في la fac ainsi de suite. Les stages هنا des fois ما عرفتش نتوما، سير جيب لي القهوه، سير صوب لي فوتوكوبي، هادو ماشي des stages. ال stage هو غادي تشارك في الشركة، ومن احسن les stages اللي تنديرو في الشركة هو تندور ما بين les services، هادوك هما احسن les stages. تمشي شوية la direction financière تنشوفهم شي يديروا شنو هذا، تمشي شوية la direction marketing، تمشي شوية direction du personnel، تناخذ من كل، تيقولوا بالعربية من كل فن طرف، طرب ولا شنو؟ طرب. وتنستوعب تنعمر راسي بداك الشيء باش نفهم كيفاش الشركة من الداخل. Donc هادشي اللي بغيتكم ديروه قبل تكونوا في قلب stage، ونسول ونمشي ونهذا واش ديروا هنا واش ديروا هنا شنو هو المهام ديال هذا واش يدير ال directeur financier ainsi de suite، باش تنتعلم وتنشوف l'application وتنشارك. اما الا غتمشي دير stage سير الله يخليك ولا الامينة تجيب لي شي قهوة خفيفة ولا سير تصوب لي واحد الفوتوكوبي، هذاك ما بقاش stage، هذاك ولا استعباد. واحد الولد مشى خدم واحد l'expert comptable، ملي دخلت قلت له قال لي استاذ انا هذه سيمانه تنصوب القهاوي ونتسخر بيتزات ما عرفت، قلت له خرج بحالك. Est-ce que c'est clair؟ Donc سمعتوني شنو قلت لكم، la recherche عندي هي مهمة باش تعمروا لي داك الدماغ. الحاجة الثانية تنحط le plan وتنواجب على الاسئلة بوحدي بالطريقة ديالي، حيت انا ما غندير لكم un contrôle، راه كتبوا بالطريقة ديالكم à l'aise، ما نعطيكم شي حاجة. حتى اللي بغا يكتب بالعربية ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل. انت اللي كنتي صوتي بالعربية، كتبت لي بالعربية، لا انت ما عنديش مشكل، كتبت مزيان بالعربية، عبرات صافي، je sais qu'elle a compris. Mais قريت داك الشيء ديالها صبتها بانها فهمات مزيان، هذا هو اللي عندي مهم. اما اللغة ما هي اداه، كتب لي انا بالعربية ولا كتب لي ب l'anglais ولا كتب لي بالفرنساويه اللي عجبك. OK. Donc موعدنا في الحصة القادمة ان شاء الله. ديروا لي la recherche عندي مهم، ناقشوا شوية ان شاء الله غادي CP وهذا. Bon courage. أستاذ. Le cours 2. Oui, Raja, je t'écoute. أستاذ، بالنسبة للشركة نتاع l'OCP، حكم أنا ساكنة في خريبكة في العاصمة الفوسفاتية. اييه، مزيانه راجل، مزيانه، غادي تجيب لنا الافكار مهمه. Oui، عندي mon mari خدام في مسؤول في الفوسفات، شركة الفوسفات. ايوا غنستافدوا من شوف. إلا كان في حاجة نقدر أنا نجيب les informations اللي نحتاجو، نقدر نجيبهم إن شاء الله. Merci beaucoup. انا لا، شوف اللي بغينا، شنو هما داك l'OCP، شكون هي، فوقاش تأسسات، شنو هو ال capital ديالها، واش شركة privée، واش publique، واش semi-publique، et ainsi de suite et ainsi de suite. واخا أستاذ، صافي. صافي، غير واحد الورقة ولا نص ورقه، بارك الله، صافي. واخا أستاذ، صافي إن شاء الله. Merci beaucoup راجل. ميرسي. Diversité des entreprises, chapitre introductif 3. اه مشى.